السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شهوة حليمة قحمان. اليوم كنقدم لكم تيراميسو بدون بيض بكريم باتيسير والميرسكابوني. نمروا الطريقة والتحضير. بالنسبة لطريقة الكريم باتيسير كنديروا 2 معالق كبار ديال الكريم باتيسير و3 معالق كبار ديال السكر سنيده، نصف لتر الحليب. نخلطوا كلشي الخليط في الكاسرونه، يعني الطريقه كلاسيكيه، ونديروها كطيف فوق البوطه يعني مع التحراك حتى كيعقد مزيان، ونخليوها تبرد يعني واحد تتبرد تماما، وعاد نضيفوا عليها العلبه ديال الميرسكابوني. نخلطوا كلشي ويولي كريمه كيف شفتوا. كناخذوا البسكوي ديالنا كنفزقوه في القهوه اللي كتكون سريعه الذوبان كيف شفتوا، كنفزقوا الوجه ديالها اللي هو كيكونش فيه السكر اللي هو كيكون الملس، وكنديروا فوق منه الخليط يعني نصف الخليط ديال الكريمه اللي عندنا، كنوزعوها على جميع الجوانب. صدقوني هذه الكريمه كتجي رائعه، يعني بنينه، يعني ما تشبعوش منها، كتجي خفيفه، يعني ماشي بحال اللي كان العاديه اللي كنديروا فيها البيض. هذه كتجي يعني هذه ولات المعتمده عندي. بالنسبه للبسكوي كيف شفتوا غادي نديروا بسكوي من الفوق ثاني، الطبقه الثانيه كيف غادي نتوما غتشوفوا غنديروا في الجهه اللي ما فيهاش السكر، وغنستفوا البسكوي ديالنا طبعا، وغنعملوا البقيه ديال الكريمه وندخلوها للثلاجه تبرد واحد الساعه حتى ما كيبقاش يتلصق لينا في يدينا. وناخذوا الكاكاو ديالنا اللي غنديروه من الوجه تاع التيراميسو ديالنا. بالنسبه للتزيين كيبقى اختياري، انا درت الطريقه الكلاسيكيه ديال التيراميسو، يعني غبرت من الفوق، يعني درت من الوجه ديال التيراميسو ديالنا درت ليه الكاكاو. بامكانكم ديروا الكاكاو الحلو، انا درت المر، يعني طريقه سهله وسريعه جدا ولذيذه. مهم كناخذوا التيراميسو ديالنا كيف شفتوا، كنديروا فيه الكاكاو، كنمسحوا الجوانب، يعني البلاطو ديالنا ولا الطاوه اللي درناها. هذا انا درت اطار، يعني بقى لي جوانب الكاكاو في الجوانب، غادي نمسحوا طبعا ونمشيو للتقديم اللي هو غادي يكون لذيذ جدا ورائع. نتمنى تعجبكم طريقتي في التيراميسو. هانتوما كيجي رائعه ولذيذه، صدقوني غير جربوا هاد الطريقه ديال الكريم باتيسير والتيراميسو. نتمنى تعجبكم طريقتي، وتمنى تعملوا لي جيم وتشتركوا معايا في القناه. والسلام عليكم.